انا ما اذنبتش اني عايزه اتجوز. انا عرفت ان انت كتبت كتابك اول امبارح. الله ربنا يسهل لك. يسهل لي؟ لسانك بيقول كلام وقلبك بيقول كلام تاني. لا يا اعتماد لا، اللون ده مش حلو، جربي ده كده. ها عندك حق فعلا، قلبي فيه حاجه تانيه خالص. صعبان عليا ابن اللي مات، صعبان عليا قوي، ومحدش يقدر يلومني على كده. الف رحمه ونور عليه، بس ما ينفعش اموت معاه. وانا ما قلتلكيش موتي، انا بقولك عيشي، عيشي ورب ابنك ضناكي، وانا هصرف عليكوا، مش هخليكوا تحتاجوا اي حاجه خالص طول ما انا عايش على وش الدنيا. انت قدها وقدود، بس انت كده تبقى رياد للحرام. استغفر الله العظيم يا رب، ده ايه الوش المكشوف ده؟ وش مكشوف بس في الحق وفي شرع ربنا. بص يا عم عبد البديع، انا لولا يعز عليا زعلك ما كنتش جيت لحد عندك استسمحك واطلب منك كلمه رضا. انا عمري ما هرضى ان راجل غريب ينام في سرير ابني. طب قدر مجيتي لحد عندك. انت جايه عشان تضحكي على عقلي، عايزه تبلفيني بكلمتين عشان تفضلي داخله خارجه على ابنك وكانك ما عملتيش اي حاجه خالص. انا مش عايزه الواد يتعقد ويطلع يكرهني او يكرهك. خلاص تاهت والاناه، خديه في ايدك وانت مروحه، خليه معاك على طول. هشام خلص يا ابني شغل اللي في ايدك ويلا عشان تروح لعمك. انت عارف انه مش هينفع. عارف انه مش هينفع عشان عنتر اللي انت اتجوزتيه شارط عليك انك تبيعي لحمك. ابنك هشام ده مش هتشوفيه خالص طول ما انا عايش على وش الدنيا. انا بقول لك اهو خدني بنتك، انا طول عمري شايفاك زي ابويا. عمرك ما هتبقي بنتي ولا عمري هبقى ابوك. انا مخلفتش غير واحد بس ومات، الله يرحمه. بقول لك ايه يا بنت الناس، يلا توكل على الله من غير مطرود، انا مش ناقص خوت الدماغ. يلا يلا بنات شوفوا شغلكم، شد حيلكم. شاب بقول لك ايه، انت عارف انك طالع عليك صوم جامد قوي هنا، ان انت ما بتغيرش خالص؟ اه. طب ارفع ايدك كده. ما انت ارفع ايدك كده يا جدو. انا ارفع ايدي؟ اه. انا يهمني حبيبي يا ابني. هو انت ليه يا جدو مش عايزني اروح لماما؟ لما تكبر هتعرف يا دلوقتي.